الصوم ينقص الوزن ويضمن لك باذن الله، بس الصوم مو مسؤول عنك انه يحافظك على نقص الوزن. انت بعد الصوم انت بدك تضبط الراتب الغذائي. نعم. في عليك كثير من الناس، في ناس يعني ضبطوا احصابهم، ضبطوا معدتهم، وضبطوا الراتب الغذائي، لهم نشاطين مرتاحين. في ناس حكينا افرطوا وغلطوا. في احد جدال بس بهالموضوع، كانت احوال كثيره جدا يعني. نعم. عندي شاب رياضي قال لي اخي انا بروح عند اللحام بقول له حط لي هذول الدرن، العقد اللمفاويه الموجودين بالبطن المعروفين عند الخروف، جهاز اظن اسمه البريتوان، هذا بيغطي الامعاء، الله جعله مثل حاجه يغطي الامعاء. قال لي اخي انا باكل لي نص كيلو على الواقف. تعال عندي انا علشان بغداد عندي راجع طعميك مشاوي ما ارتب حياتك دوري على الشغله شو بدي اكل. المهم قال لي اخي انا باكل هيك بروق 3-4 شهور، بيجي لعندي بصوم 30 يوم، صدق هو رياضي 30 يوم نزل 32 كيلو، هذا اكبر رقم نزل عندي. رياضه ومشي وحركه. قال لي يا اخي انا 4-5 شهور باكل على كيفي ويدك يعني اشكال وانواع يعني حوادث عجيبه غريبه يعني. والله كنت بقدر لك كله. هاي حادث هذا ظريف يعني. هو عنده ادمان على السمنه وعلى النحافه، يعني بشكل شوي من هون وشوي من هون. اذا يعني هلا اذا دكتور، اذا الواحد خفض وزنه نزل كيلوات معينه، هذا يعني يجب ان يحافظ على ما وصل اليه، انه يتبع اسلوب الاكل الصحيح يعني، والكميه والنوعيه. نرجع انا بوصي للانسان بعد الصوم، بوصيه بعطيه راتب غذائي يحافظ على وزنه، الا اذا هو بقى النفس اماره بالسوء، والله اخي فاتتني اكلة كبير بدي اعوضها، فاتني اكلة حفاتي بدي رجعها. هاي مشكله. جنبك على جنبك. هلا بيسألك انه كيف انت بتهيئ المريض وكيف يعني بتتخذ القرار. ما بدنا نقول مريض، الانسان اللي راغب يحل مشكلته ان كانت سمنة او اي شيء اخر، يعني في عندك بروتوكول معين بدك تبلش فيه، عندك يعني عدة مراحل. ما هي هذه المراحل؟ تمام. هلا اول شيء بدنا نشوف وضعه السريري بتناسب الملك، فحكينا ما يكون عنده شيء يتعارض مع الصوم، فرحان نزف كذا كذا. هي واحدة. 2 إذا كان وضعه الصحي يتناسب مع الصوم، لابد من مجموعة تحاليل دموية نطمن عن سلامة أجهزة عنده بشكل أكيد، سلامة الكبد، الكلية، فقر دم، هذا فيتامين د، الكلس، هذا كله متعلق بالناحية العلمية اللي أنا بشرطها حتى يسوء إنسان، حتى ما نكون بشيء يصير بشيء. بعد التحاليل الدموية، وإذا كان طبعا في فحص سريري قريب علي بفحصه سريريا، يعني ما في بقول له أنت شوف لي ضغطك وقلبك وطمني عن وضعك الصحي حتى أنا أكون مطمن عن وضعك. هيأنا المريض، هيأنا الصائم من حيث التحاليل الدموية، حيث سلامة صحته، ملائمته للصوم الطبي، نقول على بركة الله. طبعا في برنامج الصوم الطبي، البرنامج اليومي ضمن قواعد مكتوبة. صممت برا أحد الناس من المشايخ الكبار اللي والله أنا تعالجت بنفس الصوم الطبي بألمانيا، قال لي نفس صدق هيك عم يحكي لي، قال لي والله نفس الشربية عم تعطيني إياها أنت ما نزل نفس أعطوني إياها بألمانيا، وأنا صار في مصحات كثيرة بكثير بدول العالم، لكن هذا من جملة اللي حكى لي إياه. قال لي والله وأبدا، اللي أنا بعرف إنه الصوم الطبي هو طبيب المشرف المعالج، هاي بين قوسين يعني من الحوادث الجميله ظريفه اللي حكيناها قبل كده. فاتصل فيني من منطقه خارج سوريا، قال لي اخي والله انا تعالجت بالصوم الطبي بالمانيا، وانا بعرف انه الصوم الطبي هو المريض، هو الطبيب المشرف. فهي بين قوسين يعني حادثه جميله كمان من الحوادث الجميله اجت على الهامش يعني. نعم. تجمع هي وهي. قال لي انا صار لي 6 شهور ما قطعت بمكتبي، هو ما شاء الله رجل اعمال كبير يعني، اللي انا صار معي اكتئاب 6 اشهر ما قطعت بمكتبي، فانا بتحسن من الصوم الطبي. قلت له ان شاء الله. فحصته تعليمات فصام صدقا يا اساتذه المستمعين.
مسوي له ضغطة قلب يوميا، تحاليل ممتازة، كل شيء. بعد 12 يوم، بعد 12 يوم تماما وكأنه فضل نشطة من نخال. أنا الطابق الأرضي بالقصر تبعه وهو بالطابق الثاني. كنت أول 12 يوم عايش معه كل الوقت، أمور علمية وطبية وكذا وكذا ومتابعة. بعد 12 يوم أنا تحت وهو فوق، فقط بالتليفون: ألو مولانا مرتاح؟ بدك شيء؟ أبدا. شغله بدأ عاد رجع لشغله المكتبي التجاري من الصباح للمساء، مو فاضي إنه يشوف له ضغطه. مرتاح 12 يوم بفضل الله، 12 يوم راح الاكتئاب كله ورجع وعاد إلى نشاطه اليومي العجيب. شاهدنا لسه ما خلصت القصة مشان التنمية. قلت له: يا مولانا هذا التحسن ممتاز بالله الحمد وشيء عظيم، بس احنا لازم نعمل جرعة داعمة بعد 6 شهور. وقلت لك يعني نحن مع كل مريض في له هوية خاصة. فقلت له بدنا بعد 6 شهور نعيد الجرعة تكرار، نحن نضمن هذا التحسن كبير. والله كمان بعد 6 شهور كمان اتصل فيني، بعد 15 يوم كمان صار متحصن. قلت له: يا مولانا أنا حاجة بدي أنزل، يمكن كمان مرة ثانية كان هيك مناسبة عندي ننزل على الشام. قال لي: لا، ياك انت ما عندي انت شهر كان اطمن عن تحسني ونشاطي وكل شيء. كمان يعني الحمد لله. فشاهدنا ولله الحمد دراسة علمية مخبرية متابعة كذا. صدقني بين قوسين حكينا الحادثة يعني من شروره على قد ما سر طبيعي مو معقول. يعني قال لي: والله ما خليت دكتور عندي بالمكان اللي هو فيه المملكة، ما اجاني جبت كذا مدري شو. قلت له: هذا فضل الله. وصار انا عم عالجه بالصوم هي بين قوسين صدق امر الله. دعا كذا من الاطباء من المنطقه كان يعرفون على طريقه العلاجيه الحديثه انه تنشى 6 شهور. قال لي 6 شهور فرجاني فتح عن مكتبه استاذ ورام مكومين بعضهم من الارض للسقف، كلها فيديوهات توقيعات بس شغله كبيره بالنسبه له، حياه جديده كثير يعني. نعم. وهو مبسوط ومسرور ويجيب الاطباء يعرفون على حاله وعلى طريقه العلاجيه الجديده ومو مصدق على حاله بفضل الله. طيب. ما بنصح اي انسان يصوم لوحده، لانه قد تصير مع مفاجآت وبعدين بنص الطريق دكتور دخيله: والله انا صار معي رئان. بدي لي هيك يعني صار حوادث كثيره. شباك صمت علي ليش صمت حالك؟ والله ماشي الحال. ليش معك رئان؟ لانه عنده اذيه كبديه. ثاني ارتفع الكرياتينين. ليش؟ لانه كلويه تعبانه بالاصل. لك يا ابني هاي حوادث انا بعالجها بفضل الله، يعني بغير بعالجها بالطب المدرسي، بعالجها بالصوم الطبي، بحط له الحل بفضل الله بشكل علمي. وهذا كله من عون الله وفضله. يعني دائما يحطها بالنص ابدا، وما توفيق الا بالله. شطاره انه الله يساعدك ويلهمك لإنقاذ الانسان وتحسنه بفضل الله. طيب. وهكذا. فبعد الدقيقة هي ببدأ بقى البرنامج الصوم اللي أنا بقول إياه، أو ضمن تعليمات معينة معروفة تختلف من إنسان لآخر حسب وضعه. إذا كان مثلا نحيف لو فرضنا بتلك كل عملية إنسان نحيف وبدنا نعالجه مثلا مع ربو، حتى ما نضرب دائما بالشقيقة، نضرب بالشقيقة لأنه فيها كثير من الأمراض المعندة والحرجة على الناس. مريض ربوي أو ربو ونحيف وبدنا نصومه، هذا بكتر له السكر الطبيعي، بكتر له التمر والعسل اثناء الصوم لحد ما ينقص وزنه كثير. بجانب المناسبة شاب عمره 20 سنة لم تظهر عليه علامات البلوغ المعروفة، نسميها علامات التناسلية ثانوية. لحد هسه عم مطالعة، صوته نحيف صوت الأطفال، عمره 20 سنة نحيف بفضل الله. الصوم الطبي بعد 3 أسابيع صدقا بالله بدأت تطلع لحيته، وهذا سببه ايش؟ ان الصوم الطبي نشط غدة الصماء، غدة نخامية لكذا. هذا كترت له التبر، لأنه ما بيهمني أنا نقص وزنه، أنا بيهمني نشط الغدد الصوم الداخلية. فكتر له الوزن، كتر له سكريات طبيعية، هاي نقطة هامة، العسل، التمر، كذا كذا. سبحان الله يا لطيف، أهله ما صدقوا 20 سنة لساته بتصرفات الطفل اللي عمره 7 سنين. بعد 3 أسابيع يا سلام، بدت اللحية، بدت الصوت، بدت كذا وهكذا.
مريضة بين قوسين، هي من الحوادث الجميلة، نحن ما حكينا كل الحوادث. اجتني انسانة مع اكياس بيضية، وهذا كله بحث علمي يعني، نحن بالعلم والطب والطب مع اكياس بيضية. نحن اكياس بيضية دائما من الناحية العلمية، الطب النسائي معروف تنعطى الامرأة هرمونات بالصح بيزيد وزنها، وقد يصير مع حمل وقد ما يصير، هذا شيء معروف. المهم هي حادثة نادرة وجميلة. والله اجت انا معي اكياس بيضية وصار لي كذا، اخذ هرمونات كذا، تلم هذه بتستفيد بالصوم، طلع ان شاء الله ان شاء الله. صمنا 3 اسابيع صامت، بعد 3 اسابيع طلعت حامل. يا سلام. اكياس بيضية سيدي عبارة عن اكياس هشة، الصوم الطبي باذن الله بياكلها. نعم. بشكل يعني هذا عمليا ما في حكي نظر عندي، انا ما عندي شيء نظري بفضل الله. بعد صار حمل، راح اجت عندي الحمد لله صار حمل طبعا. يعني امرأة ما عم يصير عندها حمل، يصير عندها حمل اول ثاني ثالث، والله شغله كثير. ثاني الشيخ الفلاني 6 اشهر اكتئاب، ما شاف، ما قدر يساوي عمل مكتبي يتحسن، ما والله ما لك الحمد. طيب الله ما لك الحمد. طيب هلا بدنا بس نصيحة سريعة بدون ما نحكي بالتفصيل عن اشياء اخرى. بدنا ننصح الناس انه ما تصل لمرحلة انه هي تحتاج العلاج، بما فيهم يعني بما فيه الصوم الطبي، وكيف يحافظوا على وزنهم، يعني يبقوا رشيقين او الوزن الطبيعي. يعني هاي بدنا نصيحة قبل ما نختم فيها. طيب، لان احنا بشكل عام الانسان اللي بده يصوم لابد من انا متابعه تقريبا كل يوم من 3، سواء كان عن قريب او كان من بعيد. مع المتابعه القريبه ولله الحمد بضمن باذن الله بضمن انه ماشي على الصوم الطبي بشكل جيد، نقص الوزن حاصل، الاعراض حمدا ممتازه، عفوا تعرق التبويل، هذا كل علامات حيويه بالنسبه لنا هامه، البول، النوم، كذا كذا كله ماشي شيء حلو. وقت بصير اي شيء طارئ فورا انا بتدخل علميا طبيا. تعالوا شو صار؟ والله عفوا يعني علمي، والله عفوا صار البول نعم. صار احمر غامق. طيب هلا شرب مي منيح، والله ما بحب المي. نعم. السؤال هو كان غير هيك دكتور، كان بدنا نحن نوجه نصيحة، نريد أن نوجه نصيحة للناس أن لا يصلوا لمرحلة الحاجة لأي نوع من أنواع العلاج بما فيه الصوم الطبي. بدنا نوجههم بطريقة الحفاظ على الوزن الطبيعي السليم باختيار النوعية والكمية من الطعام المناسب. طيب، هلا هاي نقطة متعلقة بالناحية الغذائية والثقافة الغذائية عند كل الناس. في ناس بشكل احنا عم نحكي بشكل علمي، والله اخي انا اللي مرأة بالحلويات ما بقدر اكل الا حط حلويات، شيء طبيعي بدك تجيب حلويات، رز، طحين وسكر وسمنه، شيء طبيعي بده يزيد وزنه. والله انا ما بقدر اعيش بلا مياه غازيه، والله انا ما انا هيك شايفني ناس. لذلك هذا الاستاذ، هذا الجواب استاذ متعلق بالثقافه الغذائيه لكل الناس. اذا بدي اقدم انا نصيحه عامه لكل الناس، نصيحه غذائيه هامه دقيقه، وهي قد تمس بعض الناس، لكن انا ما قصدي تمس بعض الناس. يعني الانسان مبدئيا السكر الابيض وكل ما يدخل فيه هو ماده حرجه على صحه الانسان، اقول اكثر من هيك، ماده حرجه سيئه. طبعا يا اخي الناس بتميل للاكل الحلو، قولوا الحلو الطبيعي، في تمر، في عسل، في تين، في فواكه. يعني لازم نحن قدر الاستطاعه من الصغار للكبار، من اصغر طفل لاكبر انسان، ان نبتعد ما استطعنا عن السكر الابيض وما يدخل فيه سكر الابيض. نعم. طبعا هي الناحيه هي صارت نحن دخلنا بالناحيه الغذائيه. الشغله الثانيه موضوع الملح ايضا بيرفع الضغط كمان. هذا قدر الامكان الانسان المفروض قدر الامكان يخفف تناول الملح. في ناس بيجوا لعندي يا اخي انا ما بيطلع بايدي اذا ما بحط لكم ملح يا اخي هذا انا انت مرتاح، بس بعد فتره حتحس شو ارتفاع ضغطك، صار معك ضربه شرايين، انا عم اقدم لك نصيحه غذائيه. ولذلك
بناء على سؤالك، أنا أقدم نصيحة عامة لكل الناس، لكل الشرائح. يعني يتجنبوا السكر والملح بكميات كبيرة. الاستطاعة. اثنين، ثلاثة، المحافظة على المشي والرياضة. هي لازم تكون برنامج كل إنسان، لأن المشي هيحرك الدورة الدموية، ينقص الوزن، نشط، يحرك يوسع الدوران الجانبي في القلب. هي الرياضة لازم تكون بحياة كل إنسان بأي عمر كان، قدر الاستطاعة. والرياضة ما في حاجة يروح ينتسب نادي رياضي، لا لا، أحسن شيء هو المشي. نعم. المشي والسباحة وهدول الرياضات الطبيعية هي الكافي الإنسان. إذا الإنسان قدر يسبح فالسباحة مفيدة كمان. يعني هذا موضوع طويل أستاذ. إذا يعني هلا كبير جدا. نحن وجهنا، أنتم وجهتم الآن 3 ملاحظات ذهبية نعتبرها: تجنب السكر والملح بالكميات المفرطة، والرياضة، الحركة الخفيفة حتى هي مفيدة جدا. نحن هلأ دكتور غطينا موضوع أجمل ما حدث معك ومن قصص وحوادث ناتجة عن عملية الصوم الطبي. بدنا نتوقف بهذا اللقاء، ولكن في عنا موضوع آخر بدنا نحكي فيه، موضوع محمد علي كلاي. شكرا محمد بزك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.